ولد في جهنم وقاد انقلابا وهو ملازم عمره 27 عام فقط، وحكم ليبيا 42 عام. أراد صك عملة إفريقية تستند إلى الدينار الذهبي الليبي، فأطاح به ساركوزي. هل ليبيا أفضل من بعده أم أسوأ؟ هو معمر محمد عبد السلام القذافي من قبيلة القذاذفة. ولد في أسرة محافظة بدوية في 7 يونيو 1942 في قرية اسمها جهنم بمنطقة سرت. انتقل من سرت إلى سبها ثم إلى مصراتة، ودخل الجامعة وتخصص في التاريخ ثم تركها، وانتسب للكلية العسكرية وتخرج منها عام 1965. في عام 1969 نفذ انقلاب ناجح أطاح بالملك إدريس السنوسي، ويعتبر نجاح الانقلاب أمراً عجيباً، حيث أن القذافي كان فقط برتبة ملازم، وكان عمره 27 سنة فقط. استطاع طرد قواعد أمريكية وبريطانية في شرق وغرب ليبيا، وفرض شروطاً جديدة على شركات النفط فزادت حصة ليبيا، وطرد المستوطنين الإيطاليين، ومنع بيع الكحول، وشجع على حفظ القرآن الكريم. حكم ليبيا من عام 1969 إلى 1977 كقائد لمجلس قيادة الثورة، ثم قام بتأسيس نظام سياسي جديد وهو النظام الجماهيري، ليكون حاكما بصفته مرشد الثورة وقائدها. والنظام الجماهيري ليس بالجمهوري ولا الملكي، وإنما هو مزيج من أنظمة قديمة وحديثة، وادعى أنه لا يحكم وإنما يقود ويتزعم، ولكن الواقع يشير إلى أنه كرس كل الصلاحيات والمسؤوليات في يديه، وقد لخص مبادئه في كتابه الكتاب الأخضر. عرفت علاقاته العربية بالتقلب، فكان في فترات يسعى للوحدة مع دول أخرى، وفي فترات يسعى لإزاحة الأنظمة الحاكمة بها. وأما علاقاته مع روسيا فكانت ممتازة، وخاض حرباً ضد تشاد، ولكنه لم ينجح في احتلالها. حاولت أمريكا الإطاحة به خلال أعوام 1981 إلى 1986، ولكنها فشلت رغم أنها قصفت ونفذت حصاراً اقتصادياً ومنعت التعامل النفطي مع ليبيا. ولكن في النهاية لم تحقق أمريكا النصر. استطاع أن يجعل لليبيا نفوذ عالمي، واستخدم المال السياسي للتحكم في نتائج انتخابات دول عالمية، وكذلك صنع لنفسه نفوذا واسعا في إفريقيا، ولقب نفسه بلقب ملك ملوك أفريقيا. يتهمه أعداؤه بأنه أصبح شخصية مجنونة متقلبة زئبقية وغريبة الأطوار، ويعاني من عدة أنواع من الرهاب، يعمل ما بدا له ويزعج الأصدقاء والأعداء على حد سواء، وأن القذافي يصاب بنوبة من الخوف اللا إرادي من المرتفعات، لذلك فهو يخشى الطوابق العليا من البنايات. كما يتهمه أعداؤه بأنه حول ليبيا إلى مزرعة له وأولاده، وبأنه ارتكب جرائم لأجل الاحتفاظ بالحكم، ومنها مجزرة سجن أبو سليم، وأنه مثل باقي الأنظمة العربية التي أضعفت شعوبها. أشاد أنصار القذافي بإدارته لخلق مجتمع لا طبقي تقريبا من خلال الإصلاح الداخلي، ويؤكدون على إنجازات النظام في مكافحة التشرد وضمان الحصول على الغذاء والمياه الصالحة للشرب. وفي ظل حكم القذافي أعطي الليبيين مجانية التعليم حتى المستوى الجامعي، وأشاروا إلى الارتفاع الكبير في معدلات القراءة والكتابة بينهم بعد ثورة 1996. تعتبر النساء الأمازونيات إلى جانب الملابس غير المألوفة والخيمة العربية 3 مظاهر ارتبطت به ولفتت الأنظار إليه في زياراته لدول العالم المختلفة. وجاء اختيار القذافي للنساء لحمايته متناقضاً مع تصوراته المعلنة عن المرأة وتأكيداته المكررة في كتابه الأخضر أن مكان النساء هو البيوت،
لأن تكليفهن بوظائف الرجال يفقدهن أنوثتهن وجمالهن. وتشير المعلومات القليلة المتوافرة عن حارسات القذافي إلى أن تعدادهن يصل لنحو 400 حارسة، وأنهن يشكلن وحدة ذات وضع مميز داخل القوات الخاصة المكلفة بحمايته. في فبراير عام 2011 انطلقت ضده ثورة تطالب بخلعه في إطار موجة الربيع العربي. ومن أخطاء القذافي أنه لم يحافظ على جيش ليبي ضخم خشية حدوث انقلاب ضده، فلم يكن يدافع عنه إلا كتائب متفرقة. وقد اتهمه المتمردين بأنه مستبد ويمارس التمييز القبلي، واستطاع القذافي قمع الثورة. ولكن تدخل حلف الناتو قلب النتيجة لصالح الثوار الذين تقدموا إلى أن استطاعوا القبض على القذافي وقتله في مدينة سرت عام 2011. كشفت تسريبات أفرجت عنها وزارة الخارجية الأمريكية عن معلومات تتعلق بالأسباب التي دفعت الرئيس الفرنسي السابق نيكولاس ساركوزي للتدخل في ليبيا من أجل الإطاحة بالزعيم الراحل معمر القذافي عام 2011. وأظهرت وثيقة أمريكية مسربة من بريد وزيرة الخارجية الأمريكية آنذاك هيلاري كلينتون أن الرئيس الفرنسي نيكولاس ساركوزي أمر بالتدخل في ليبيا من أجل الحفاظ على نفوذ بلاده في المنطقة. وأشارت الوثيقة التي تحمل تاريخ 2 أبريل 2011 إلى أن سبب تدخل فرنسا في ليبيا للإطاحة بالراحل معمر القذافي هو امتلاكه أطنان من الذهب، بالإضافة إلى المخزون الليبي الكبير من النفط. ونقلت الوثيقة عن مصادر مقربة من مستشار سيف الإسلام القذافي ابن معمر القذافي أن القذافي كان يضع يده على 143 طنا من الذهب وكمية مماثلة من الفضة. وفي أواخر مارس 2011 تم نقل هذه المخزونات الهائلة من الذهب والفضة من خزائن البنك المركزي الليبي في طرابلس إلى مدينة سبها جنوب غرب ليبيا في اتجاه الحدود الليبية مع النيجر وتشاد. وبحسب تسريبات رسائل كلينتون فإن القذافي كان يعتزم استخدام هذه الكميات من الذهب والفضة في إنشاء عملة إفريقية تستند إلى الدينار الذهبي الليبي، على أن تكون هذه العملة هي الرئيسية في الدول الناطقة بالفرنسية. وتقدر قيمة هذه الكمية من الذهب والفضة بأكثر من 7 مليار دولار. وقد اكتشف ضباط المخابرات الفرنسية هذه الخطة بعد فترة وجيزة من بدء الانتفاضة الشعبية في ليبيا ضد القذافي، وكانت أحد العوامل الهامة التي دفعت الرئيس الفرنسي السابق ساركوزي للتدخل في ليبيا بحسب الوثيقة. وسردت الوثيقة المسربة 5 أسباب دفعت فرنسا أثناء عهد ساركوزي للتدخل في ليبيا من أجل الإطاحة بالقذافي. أولاً، الرغبة في الحصول على حصة أكبر من إنتاج النفط الليبي. ثانياً، زيادة النفوذ الفرنسي في شمال إفريقيا. ثالثاً، تحسين وضعه السياسي الداخلي وسمعته في فرنسا. رابعاً، منح الجيش الفرنسي فرصة لإعادة تأكيد مكانته في العالم. خامساً، منع نفوذ القذافي. برأيك صديقي المتابع، هل ليبيا أفضل بعد رحيل القذافي أم أسوأ؟